السلام عليكم احبابنا غنزامي تاعنا وجميع متابعين مجوهرات بوبير. نرحب بكم جميع متابعينا على جميع المواقع التواصل الاجتماعي، ابتداء بالصفحه الرسمية على الفيسبوك بيع المجوهرات محلي مستورد عند بابا بلال، انستغرام بابا بلال، وقناتكم مملكة زواوله على اليوتيوب، وكينغ بابا بلال على التيك توك. خاوتنا احبابنا، ربي يرزقكم الصحة والعافية والكثير من مجوهرات بابا بلال. نذكركم بعنوان المحل، نتشرف بزيارتكم بالمحل الواقع بوسط مدينة بوليدة، باب دزاير، فوق la poste، انا حدا الكيران اللي هبطوا لولادي عيش. خاوتنا احبابنا، في هذا الفيديو جبنا لكم bague massif بالحجر الكريم الكهرمان وبال pendentif تاعو. تحبيه وحده سيداتي، حجره نحسبوها وحدها طيح لكم 400 mille، و la bague دير 34 50، يعني يدير 38 50، وال pendentif يدير 1,400,000. سيداتي، اعطونا رايكم في les commentaires على la bague، يعني ال pendentif دار 1,400,000، الذهب يطيح مليون، و la pierre دارت 400,000 فيها 08. خوتنا احبابنا، ربي يعطيكم الخير على خير، وفي فيديو اخر ان شاء الله. تحياتنا لكم الغبار البرقس.